إصابة اللاعب إمام عاشور خطيرة، وأعلنت مختلف المصادر الإعلامية اليوم 15 يونيو 2025 أنه تعرض لكسر في الترقوة خلال مواجهة الأهلي وإنتر ميامي في افتتاح كأس العالم للأندية، ما أدى إلى مغادرته الملعب بعد نحو 13 دقيقة. الإصابة جاءت إثر اصطدام قوي، وأظهرت الفحوص الطبية في ميامي كسرا في عظمة الترقوة أو الكتف الأيسر. اللاعب دخل غرفة العمليات اليوم الأحد لإجراء الجراحة المطلوبة. التأثير على كأس العالم للأندية. النادي الأهلي أكد غيابه عن باقي مباريات البطولة، ولن يتمتع بإمكانية تبديله، حيث تسمح لائحة المسابقة فقط بتبديل حراس المرمى. الجهات الرسمية والفيفا وصفوا الأمر بأنه ضربة قوية لطموحات الأهلي في البطولة. فرص المشاركة في مونديال كأس العالم 2026. بصورة عامة، يستغرق الشفاء من كسر الترقوة حوالي 8 إلى 12 أسبوعاً عند البالغين، وقد تمتد إلى 3 أشهر. إن انتهت العملية الجراحية بنجاح، ستبدأ عادة مرحلة العلاج الطبيعي والتأهيل، التي قد تأخذ وقتاً إضافياً قبل استئناف اللعب الكامل. بالتالي، من الصعب جداً أن يكون جاهزاً للمشاركة مع منتخب مصر في كأس العالم لل2026. فإن انتهت شفاؤه وقتها، كان جاهزيته تعتمد صحياً على استجابته للعلاج والتأهيل. ولكن حتى لو تعافى بسلام، فإن العودة إلى المستويات البدنية والفنية العالية تتطلب أشهراً، لذلك احتمال مشاركته في المونديال ليس مؤكداً، لكنه يبقى وارداً إذا تمت العملية بنجاح وتقدم بسرعة في التأهيل.